أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح رب زدني علما ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را जा पर सीटी निकालो जा सीन शीन आगे बच्चों मोटे रूफ आ रहे हैं सोद बोद तो रो आइन غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها हमजा ये बच्चों लाम अलिफ नहीं पढ़ते बस हमजा या